إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يدور كلامنا اليوم حول موضوع الكلام فيه يحسن القلوب، ألا وهو الأخوة. قال تعالى: إنما المؤمنون إخوة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من زار أخاه المؤمن قاد في الرحمة حتى يرجع، ومن عاد أخاه المؤمن قاد في الرحمة حتى يرجع، أي من زار مريضا. وقال النبي